السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه المحاضرة الثانية من التعليم الإلكتروني المسجلة، وطبعا موجودة على اليوتيوب للفصل الرابع في مادة Business in English في كلية قسم طبعا إدارة الأعمال في كلية عمان الجامعية، جامعة البلقاء التطبيقية. عنوان الشابتر External and Internal Organizational Environments and Corporate Culture. We have started this topic in the last lecture. Today we are going to complete hopefully the fourth learning outcome. بشكل عام أخذنا ال learning outcomes 1 2 3 4 1 2 3 4. اليوم راح نبدأ إن شاء الله ب 4 ونخلصها اليوم. طبعا لأنه شوية صراحة الموضوع شوية فيه تفصيلات، فما حبيت صراحة أطلع الموضوع كله مرة واحدة. نقطة مهمة قبل ما نبدأ، خلال محاضرة اليوم لمزيد من التفاعل وحتى برضه يساعدني في تحديد علامة المشاركة وتفاعل الطلاب، في سؤال راح أسأله خلال المحاضرة بأي وقت خلال المحاضرة من بدايتها لنهايتها، بس بدون تحديد أي وقت. فدورك أنت أنك تتابع وتسمعني لما أقول هذا السؤال، وبعدين تجاوب على هذا السؤال من خلال كومنتس أو من خلال التعليقات على نفس الفيديو اللي موجود على اليوتيوب على نفس الرابط. فأنت تشوفه على نفس الرابط وبعدين تنزل تحت على الكومنتس وتحط إجابة السؤال. ضروري تعطيني رقمك الجامعي واسمك، أو رقمك الجامعي فقط إذا ما حبيت تحكي اسمك. بس ضروري جدا هذا يكون عن طريق الكومنتس اللي موجودة على اليوتيوب على نفس القناة، على نفس المحل ما هو مبثوث هذا القناة اللي موجود عليه هذا الفيديو. We start with this learning outcome. So today we are going to explain how organizations to meet external market and the threat and opportunities, different types of good. No, actually today we are going to discuss learning outcome number 3, identifying different types of organization structure and their strengths and weaknesses. So we just go straight away to point 4.3, this one. Okay. So today we are going to talk about the organizational design and structure. We are going to discuss the different types of organization structure, and also we are going to explain the need for these different types of organization structures and why we need to study all of these. طبعا هدفنا اليوم نتعرف على مختلف أشكال الهياكل التنظيمية، ونعرف ليش شو الفروقات الموجودة بينها، وحتى نستطيع أن نعرف في النهاية كيف نختار ما بين هذه الهياكل التنظيمية. The way high-performing organizations operate today is radically different from how they operated 10 years ago. Yet many other organizations continue to operate according to industrial age model that are 100 years old or more. طبعا في اختلاف ما بين المنظمات من حيث الهياكل التنظيمية اللي تعتمدها. في بعض المؤسسات اللي نسميها الهاي بيرفورمينج اورجانيزيشنز او مؤسسات اللي ادائها عالي جدا الان تستخدم هياكل تنظيميه تختلف بشكل كبير جدا عن الطرق اللي ما كانت معهوده او معروفه من 10 سنوات السابقه، على الرغم من انه بعض الشركات لا زالت تستخدم الطرق او الهياكل التنظيميه القديمه التي كانت تستخدم قبل اكثر من 100 عام. اليوم راح نشوف الاختلافات الموجوده بينها وكيف نقدر نشوف كيف تختار المؤسسة. Generally, researchers classifies organizational structure into two types, mainly mechanistic organizational structure and organic organizational structure. So we are going to explain the differences between them and also explain how companies move from mechanistic organizational structure to more organic organizational structure. طبعا بشكل عام تنقسم الهياكل التنظيمية أو الباحثين في هذا المجال قسموا الموضوع إلى قسمين أساسيات، اللي هو الهيكل التنظيمي الميكانيكي والهيكل التنظيمي العضوي. والآن في اتجاه من المؤسسات بدأت تستخدم هذا النمط واللي هو الميكانيكي، وبدأت تبتعد نحو النموذج العضوي. في عندنا 5 أنواع، راح نشوف هذه ال5 أنواع. الآن راح نوضح الفروقات ما بين الاثنين. Mechanistic organizational structure are best suited for environments that range from stable and simple to low moderated uncertainty. طبعا الهيكل التنظيمية الميكانيكية تتوافق مع المنظمات التي تتميز بيئتها بأنها إلى حد ما ثابتة
وبسيطة بنفس الوقت، وتواجه حالة عدم تأكد قليلة. بينما المنظمات اللي تواجه بيئات أصعب اللي هي for more unstable, complex, changing environment, organic organization structure will be more suitable. فالمنظمات اللي تواجه بيئة معقدة أكثر ومتغيرة وبنفس الوقت بيئات ذات تحدي عالي، فالأفضل استخدام الأنظمة اللي نسميها الأورجانيك أو العضوية. إيش الفرق الأساسي بينها؟ طبعا mechanistic it's more top down hierarchy while organic is less rigid horizontal organization. على أغلب المنظمات الهيكل الميكانيكي دائما هو تراتيبي ينتقل من أعلى إلى أسفل، بينما المنظمات العضوية تميل أكثر أنها تكون منظمات horizontal organizations أو منظمات أقل تعقيد وأفقية، بمعنى أنه لا يوجد عالية بشكل كبير جدا. narrow space of control على أغلب نطاق الإشراف أو نطاق الرقابة عالي جدا، ضيق جدا. specialized tasks دائما الأشخاص لديهم مهام محددة جدا. formal rules always they use formal rules، دائما استخدام التعليمات الرسمية. virtual communications التواصل بشكل أساسي الأفقي. والstructured decision making نظام اتخاذ القرارات الstructured أو القرارات المحددة أو متخذة مسبقا. بالنسبة على العكس تماما organic it's more flexible fewer rules، على الأغلب يكون أكثر مرونة وقواعد أقل. two-way communication على الأغلب they don't use a vertical, they use two-way communication. Two-way communication mean they all different levels they actually speak to each other, they send messages, they receive feedback, there is a kind of two-way communication. هناك نوع من التواصل حاد الجانب. على الأغلب participatory decision making they use teamwork to make decisions. They share or they allow other employees to involve in decision making process. على الأغلب هذه الأنظمة تشارك الأشخاص باتخاذ القرارات وهي قرارات جماعية. generalized share tasks على الأغلب هناك عندي مهام تكون مشتركة، وبنفس الوقت نطاق الإشراف واسع جدا في هذه المنظمات. هذا الفرق اثنين. So now we know the main differences between organic and mechanistic organization structures. إذا نطلع على هذا النمط راح يعطينا الفكرة كيف تم التنوع والانتقال من الأورجانيست من الميكانيستيك to more organistic system. طبعا النوع الهيكل التنظيمي يختلف. في عندنا 6 أنواع أساسية راح نتحدث عنها اليوم. The continuum showing, if you look at this figure, this is the continuum actually, which showing the earliest form of organization structure, functional, evolving with more complex environment to divisional, matrix, team-based, and then virtual. So the evolution is presented as a continuum from mechanistic to a more organic structure, moving from more simple, stable environment to complex and changing ones. So this is actually the main point here. As soon when we move from a more simple and stable environment to more complex environment, then we need more organic systems. So we have to tend to more organic systems. هذا الشكل يوضح لي الامتداد للتغير أو تطور بالهياكل التنظيمية انتقالا من مستوى الهيكل التنظيمي الميكانيكي إلى الهيكل التنظيمي العضوي. وطبعا نلاحظ من سنة 1900 من منتصف 1800 إلى تقريبا منتصف 1970 كان تقريبا يسود انتقال من الفانكشنال ستراكشر أو الهيكل التنظيمي الوظيفي إلى الديفيجنال ستراكشر، هيكل الهيكل التنظيمي القائم على أساس الأقسام. وبعد ذلك بدأ انتقال للجيوغرافيكال ستراكشر أو الهيكل التنظيمي الجغرافي، ثم بعدين بدأنا فكل ما انتقلنا من 1 إلى 2 إلى 3 إلى 4 نحن نتجه نحو الأورجانيك، وهذه كل ما اتجهنا للشمال نتجه نحو الميكانيستيك سيستمز. طبعا هذا الانتقال بهذه الطريقة يدل على أنه مؤسسة تتجه دائما نحو الاتجاه العضوي. in 1960s and then to 1980s
بدأ استخدام الماتريكس ستراكشر أو الهيكل المصفوفة، ثم انتقلنا للفيرتشوال تيم ستراكشر أو نظام الفريق الافتراضي، ثم انتقل بعد ذلك إلى الأنظمة الافتراضية بشكل أكبر اللي هي تقريبا من منتصف التسعينات حتى الوقت الحاضر. هذا الأكثر استخدام بناء على البيئة أو الظروف الموجودة. And now we are going to explain each one of these different organization structures just to tell you the main differences between them. This is an example of a functional structure. In this structure, it's organized by departments and expertise area, such as research and development, production, accounting, marketing, and the functional organization are referred to as a pyramid structure since they are governed as hierarchical top-down control system. هذا الأنظمة وهذا الهيكل التنظيمي هو مقسم حسب التخصصات أو الوظائف، وهو نظام هرمي ينتقل من أعلى إلى أسفل. طبعا في الأعلى يكون عدد أقل من الإدارات، كل ما انتقلت أسفل يصبح عندي عدد مدراء أقل ثم موظفين، فهو يأخذ شكل هرم التنظيمي، وهو نظام رأسي ينتقل من أعلى إلى الأسفل، والسلطة تنتقل دائما من أعلى إلى أسفل، وسلطة إصدار الأوامر تنتقل من أعلى إلى أسفل. هذا النظام الأكثر ميكانيكية كنا تحدثنا عنه بالأول. لما ننتقل للنظام الثاني يتحول إلى حد ما نحو الأورجانيك بشكل أقل جدا، اللي هو الديفيجنال أورجانيزيشن ستراكشر أو الوظيفي. not الوظيفي. This is the functional. Okay, this is the divisional. Many functional departments grouped under a division head. Each functional group in a division has its own marketing, sales, accounting, manufacturing, and production team. This structure resembles a product structure that also has profit center. So في هذا الشكل من أشكال الهياكل التنظيمية، لاحظوا أن التقسيم حسب الأقسام الأساسية، الأقسام A B C D إلى آخره، وتحت كل قسم نكتشف أنه في عندي تقسيم وظيفي لكل وظيفة، وبالتالي ينظر إلى كل واحد من هذه الأقسام أو تكون منتجات إلى على أنها مستقلة إلى حد ما، وهي عبارة عن مركز ربحي مستقل، وبالتالي يتم التعامل معها تأخذ إلى حد ما نوع من الاستقلالية. فهذا ما بين هذه الأشكال هي تعطي انطباع أو ميل أكثر نحو العضوية وابتعاد أكثر عن الميكانيكية ونموذج السابق. The third type is the geographic structure. Geographic structure organized by locations of customers that companies serve. So in this case, actually, because our customers are spread all over a geographical area, we design our company to be more suitable to this structure of the market. So it's designed or organized by locations of our customers, and this structure evolved as companies become more national, international, and global. And now this type of organization structure is more organic than the previous two types of organization structure. هذا الهيكل التنظيمي طبعا مقسم حسب المناطق الجغرافية اللي يوجد فيها المستهلكين تخدمهم الشركة، وهو أقرب للعضوية من النموذجين السابقين، وينتقل هذا النموذج أو يتم الحاجة إليه بشكل أكبر كلما كان هناك انتقال نحو المؤسسات، نحو أن تكون مؤسسات دولية أو مؤسسات متعددة الجنسيات. وبالتالي بهذه الحالة نكتشف أنه كل منطقة جغرافية لها تقسيماتها الخاصة أو لها استقلاليتها إلى حد ما. فمثلا الآن في عندي حسب هذا التقسيم في عندي النائب الرئيس لشؤون أو للعمليات الخاصة في أمريكا، وهذا خاص في أوروبا. ونلاحظ أنه كلهم عندهم نفس الوظائف الموجودة اللي هي الفانكشنز اللي هي موجودة، أو الوظائف الأساسية بشكل إلى حد ما مستقل. فهذا نموذج أكثر عضوية من النماذج الاثنين السابقة اللي كانت موجودة. With the matrix structure, market structure is even more organic organization structure. It's oriented at a time in the 1960s when U.S. Aerospace firms contracted with the government. Aerospace firms were required to develop charts showing the structure of the project management team that would be executing the contract and how this team was related to the overall management structure of the organization. طبعا هذا أشكال الهياكل التنظيمية بدأت بالستينات مع انتشار أو مع أبحاث الفضاء الأمريكية، وبدأت بسبب أنه هناك شركات بدأت تتعاقد مع الحكومة الأمريكية بهدف تنفيذ مثل هذه المشاريع، وكان لابد من توضيح طبيعة النظام الخاص بها كل هيكل أو كل مؤسسة من هذه المؤسسات، ولأنها تحتاج إلى وظائف متعددة فأصبح لدى كل قسم أو كل دائرة كل فريق كل بروجكت يجب أن يكون لديه استقلالية بشكل أكبر. فبالتالي حسب هذا النظام كل مشروع له بروجكت مانجر 1 بروجكت مانجر 2 بروجكت مانجر 3
هذه النماذج أو هذه البروجيكتس كل واحد منهم أفقيا يتقاطع مع الأنظمة والفانكشنز، هذه الوظائف أو الوحدات، بالتالي يستطيع أن يشكل فريقه من هذه الوحدات، وبالتالي يصبح كأنه مؤسسة أصغر ضمن هذه المؤسسات. هذا النظام الموجود مع نظام أكثر مرونة ويساعد بشكل كبير على تطوير على سرعة الإنجاز وعلى فعالية وكفاءة الأداء. This type of organization, the fourth one is the networking team structure, have two science characteristics: clustering and path length. This is the cluster. طبعا هذا الشكل هيكل التنظيمي هو يتكون من خاصيتين أساسيات، اللي هي التجمعات أو التكتلات والروابط أو الباث، وهذا يمثل عندي الفروقات موجودة بين الهيكل التنظيمية. كل مجموعة أو كلاستر من هذه تختلف أو تركز على وظيفة أو عمل معين. Clustering refers to the degree to which a network is made up of tightly knit groups, while path length is a measure of distance. طبعا هذه الكلاستر هي تمثل عندي التجمعات التي تمثل من المجموعات المترابطة أو متقاربة من التي تعمل مع بعضها البعض، والباث هذه تدل على المسافة اللي تكون تواجد ما بينهم، وبالتالي هذه تعبر عن شكل الهيكل التنظيمي المتواجد. The average number of links separated any two nodes in the network. نلاحظ انه عندي عبارة عن عقد أو نقاط تواصل، هذه تمثل عندي مجموعات مربوطة مع مجموعة من روابط. هذه تحدد كيف تعاون الجهات المختلفة بحيث أنه تركز بشكل أساسي على أداء مهامها. لاحظ أنه كل جهة أو كل طرف يعمل بشكل إلى حد ما شبه مستقل وكفريق متكامل، وبالنهاية هي عبارة عن مجموعة شبكات، كل شبكة تركز على مجال عمل معين، وهذا يساعد بشكل أكبر على قضية زيادة التفاعل ما بين كل الأطراف المختلفة الموجودة بين هذه المؤسسات. The last type is the virtual structure, which is the most organic organization structure, emerged in the 1980s as a response to requiring more flexibility, solution-based task on demand, fewer geographical constraints, and accessibility to dispersed expertise. هذا الهياكل أو هذا النمط من الهياكل التنظيمية يسمى النموذج والنمط الافتراضي. والهياكل الافتراضية أو الهيكل التنظيمي الافتراضي ظهر في بداية التسعينات وإلى الوقت الحاضر، وهناك أهمية أو طلب متزايد على هذا الأنماط من الهياكل التنظيمية بسبب الحاجة إلى مزيد من المرونة، وكذلك بحاجة إلى التغلب على العقبات الجغرافية الموجودة، وخاصة في حالة تزايد مستوى المنافسة الموجودة ما بين المناطق اللي كانت منافسة على مستوى دولي. فنلاحظ أنه بهذه الحالة أنه المؤسسة الموجودة اللي هي تمثل عندي المؤسسة الأساسية أو الرئيسية تتعاقد مع مجموعة من المؤسسات أو الأطراف الخارجية للقيام بأعمال مختلفة. مثلا على سبيل المثال the team new book production product development and the committee. The design will be done in a different company in Boston, and they will be contracted with the technical development company in Atlanta to do the technical parts, while sales and marketing will be taken care from another company in New Orleans, and while the delivery and service will be done by a company in Miami. So now we are talking about a company that the central company is contracting with other companies to do these type of essential or important activities, and they are asking these companies to do this for them. This is a very good type of a structure, but the problem is the central company will lose control over the other operations of the company, because they are doing by different companies, and they don't have direct contact with employees in each one of these different companies. طبعا المشكلة الأساسية بهذا الهياكل التنظيمية إنه طبعا هو جيد لأنه يأخذ خبرات من كل الأطراف والمؤسسات والجهات. هذا مثال على مؤسسة أو دار نشر بشكل أساسي التصاميم تم عملها في شركة في بوسطن، والجوانب التكنيكال تم عملها في أتلانتا بشركة مستقلة. المبيعات كلها والتسويق تقوم فيها شركة موجودة في نيو أورليانز، ونلاحظ أنه في ولاية أخرى يتم العمل على تقديم خدمة أو العناية في قضية التوزيع. فنلاحظ أنه كل مستقلة وبعيدة عن المؤسسة المركزية، وهذا يعطي مرونة أكثر واستغلال القدرات بشكل أكبر
لا وخفض التكاليف. لكن المشكلة الأساسية اللي تحصل إنه المؤسسة أو الشركة الرئيسية الأم أو المركزية تفقد كثير من السيطرة أو الرقابة على كثير من الأنشطة اللي تتم في هذه المؤسسات، لأن الموظفين لا يتبعوا لها بشكل مباشر، وبالتالي هذا يحدث هذا النوع من المشاكل. تقريبا تحدثنا عن let me go back again. uh, yes. Now the question is, tell me what is the main difference between okay, let's go back into this one. Yes. Which one of the following, my question is, which one of the following organizational structure is more organic? Is it the functional structure, divisional structure, geographic structure, matrix structure, virtual team structure, or virtual structure? Tell me which one is that. السؤال يقول المطلوب الإجابة عليه: أي من الأشكال الهياكل التنظيمية الستة التالية هو هيكل تنظيمي أكثر عضوية؟ هل هو الفانكشنال ولا ديفيجنال ولا الجيوغرافيك ولا الماتريكس ولا الفيرتشوال تيم ولا الفيرتشوال ستراكشر؟ يعني المطلوب جاوبني فقط، اكتب لي اسم أي واحد منها من خلال المواقع، من خلال الكومنتس على هذا الفيديو. So now let's go back again. So this is actually the last type of organization structure. We have already now finished this learning outcome. I know we're going a little bit. Actually, it's the first time we use e-learning, and I don't want actually to put too much pressure on the students. So next time, hopefully, we are going to deal with the rest of the points. We are going to explain how organizations organize to meet external market threats and opportunity. And we are going to identify the fit between organization structure and the external environment, how actually the external environment affect the organization structure, how companies can actually take this into consideration when they choose their organization structure. And then we identify environmental trends, demands, and opportunity facing organizations. إذا الآن أنهينا هذه النقطة الثالثة، وبالمرة القادمة إن شاء الله راح ننهي هذه النقاط الثلاث. طبعا أنا كنت أتحدث إنه نمشي بشكل إلى حد ما بطيء، لكن الهدف صراحة إنه نوضح المعلومة أكثر، وحاول أقلل حجم التاسك المطلوب من الطلاب، لأنه أول مرة ننتقل إلى التعليم. أتمنى من الكل أنه يتابع المحاضرة وينتبه للسؤال اللي طرحته خلال المحاضرة، ويجاوب من خلال الكومنتس أو من خلال الملاحظات على الفيديو اللي راح أبعث رابطه إن شاء الله الآن لكم. راح يصلكم عن طريق التعليم الإلكتروني، وكذلك راح يصلكم عن طريق الشيرنج من الطلاب على الفيسبوك. راح أبعثه مع فراس على أساس أنه يشاركوا مع بقية الطلاب إن شاء الله، ويعطيكم العافية.